اهلا بيكم في حلقه جديده من كورس لينكس للبيجنرز. النهارده ان شاء الله هنتكلم عن بيزك كوماندز بارت 15. اول كوماند معانا وهو كوماند الاوك. خليني في الاول اكلمك عن الاوك شويه. الاوك عباره عن سكريبت لانجويج ممكن تعرف فيها فاريبلز او فانكشنز، بس احنا في الكالي لينكس هنستخدمها ككوماند. بنستخدم الكوماند اوك ده علشان نعمل كذا فانكشنز او فايلز. يعني ايه نعمل كذا فانكشنز او فايلز؟ يعني حضرتك دلوقتي مثلا عندك فايل، انت بتقدر تتحكم في الاوتبوت اللي انت عايز تشوفه على التيرمينال. يعني على سبيل المثال مثلا عايز تعمل جرد وانت في اي شركه معينه لكل الموظفين اللي عندك بيشتغلوا ايه وبيقبضوا كام. الاوك بتقدر تعمل لك برنت للاوتبوت اللي حضرتك عايز تشوفه. عايز تشوف مثلا كام واحد بيقبض 700 جنيه في الشهر او 1000 جنيه او ايا كان بيقبض كام، الاوك بتقدر توظف لك ده تكست بروسيسنج تول فور باترن سكاننج اند بروسيسنج. ان شاء الله هنشوف ده في العمل باذن الله. تاني كوماند معانا وهو كوماند السد، اختصار ستريم اديتور فور فلترنج اند ترانسفورمينج تكست. يعني ايه الكلام ده؟ يعني بتقدر تتحكم بالمحتوى اللي موجود عندك في الفايل. وتالت كوماند هناخده النهارده ان شاء الله هو التي ار، ترانسليتس اور ديليتس كاركترز فروم انبوت. هنتعلم كل ده باذن الله على الكال لينكس. ورابع كوماند هو السورت، سورتس لاينز اوف تكست فايلز. واخر كوماند هناخده النهارده ان شاء الله هو الكات، اكستراكت سيكشنز فروم ايتش لاين اوف انبوت. هنفهم كل الكلام ده على العملي باذن الله من خلال التيرمينال. يلا بينا نفتح الكالي لينكس ونبتدي الجزء العملي على طول عشان نفهم كل كوماند فيهم زي كل مره. فتحنا الكالي لينكس بتاعنا وكالعاده هنفتح التيرمينال عشان نبتدي شغل على الكوماندز اللي علينا النهارده. بس قبل ما نبدا كوماند الاوك حابب اوريكم فايل من خلاله هنفهم ايه كوماند الاوك ده. دلوقتي قدام حضراتكم فايل اسمه جوبز تكست. يحتوي على ايه؟ يحتوي على عده موظفين بتخصصات معينه بيشتغلوا في شركات معينه بيقبضوا رواتب معينه. جميل جميل. اول واحد معانا وهو اسمه علي. علي شغال سوفت وير انجينير في شركه اسمها ايه وبيقبض 1000 جنيه. باسل شغال نتورك انجينير في شركه اسمها بي وبيقبض 700 جنيه. محمد شغال ديفوبس انجينير في شركه اسمها سي وبيقبض 800 جنيه. عريبي شغال سوك في شركه اسمها دي وبيقبض 600 جنيه. عمر شغال بي تي في شركه اسمها اي وبيقبض 700 جنيه. طب دلوقتي الاوك بقى وظيفتها ايه؟ تخيل معايا كده انت صاحب شركات كتيره وعندك موظفين كتير وكل موظف شغال وظيفه معينه وبيقبض راتب معين في كل فرع من الشركه، وعايز يعرف كم موظف بيقبض 1000 جنيه، او عايز يعرف اسامي الموظفين بس، او حتى عايز يعرف بيشتغلوا ايه بس، او عايز يعرف بيشتغلوا في انهي فرع بس. فطبعا الملف اللي بيحتوي على كل الموظفين دول هيكون كبير جدا، لانه ممكن يحتوي على 5000 موظف مثلا، فهيكون صعب عليه انه يعمل سيرش ويدور عليهم. فالاوك بتقدر تبرنت اللي انت بتدور عليه من اول مره. يعني ايه؟ يعني على سبيل المثال مثلا الفايل اللي قدام حضرتك ده احنا قلنا ان دول موظفين شغالين في الشركات دي بيقبضوا الرواتب دي. فانت مثلا حضرتك عايز تعرف كم موظف عندك بيقبض 700 جنيه من غير ما تقعد تسيرش في الفايل، لان زي ما احنا ما قلنا الفايل ممكن يكون يحتوي على 5000 موظف، فانت علشان تعرف كم واحد بيقبض 700 جنيه الموضوع هيكون صعب جدا. لكن الاوك بتقدر تعمل ده من اول مره. طب ازاي؟ دلوقتي احنا لو كتبنا مثلا الكوماند اوك، ايه الكوماند اللي انا كتبته قدام حضرتك ده؟ اوك اعملي لي برنت لكل الموظفين اللي بيقبضوا 700 جنيه من الفايل اللي اسمه jobs.txt. ودوست انتر. طلع لي ان باسل وعمر شغالين في شركه بي واي وبيقبضوا 700 جنيه. باسل شغال نتورك انجينير، عمر شغال بي تي. فواخدين بالكم اوك قدرت تعمل ايه من اول مره؟ الموضوع سهل وبسيط. طب ايه الاستخدامات التانية اللي اوك تقدر تعملها لي من الفايل اللي قدامكم ده؟ مثلا على سبيل المثال نفترض ان حضرتك مش عايز تشوف الرواتب اللي هم 700 جنيه، انت عايز تشوف مثلا كولوم التاني بس. يعني ايه الكولوم التاني بس؟ دلوقتي الفايل اللي قدام حضرتك ده عباره عن 4 كولوم، 1 و2 و3 و4. 1 مكتوب فيه اسامي الموظفين، الكولوم الثاني مكتوب فيه التخصصات اللي هم شغالين فيها، الكولوم الثالث مكتوب فيه اسامي الشركات اللي هم شغالين فيها، الكولوم الرابع مكتوب فيه الرواتب. انت عايز مثلا تشوف اي كولوم منهم بس يكون لوحده. يعني مثلا انت عايز تشوف ايه التخصصات اللي موجوده عندك في الشركات من غير اسامي الناس اللي شغاله فيها او اسامي الشركات او حتى الرواتب. اوك تقدر تبرنت الكولوم الثاني بس لوحده، او ممكن تشوف مثلا اسماء الموظفين بس لوحدهم. يعني انت عندك كم موظف شغالين ايه. فمثلا هنكتب اوك، هنعمل برنت ايه اللي انا كتبته ده؟ اوك اعملي لي برنت لكولوم رقم 2. يعني انا كده عايز اشوف ايه؟ عايز اشوف التخصصات اللي موجودين عندي في الشركات، سوفت وير انجينير، نتورك انجينير، ديفوبس انجينير، سوك وبي تي، على الفايل اللي اسمه jobs.txt. لو دوست انتر كده فعلا جاب لك كل التخصصات اللي موجودين عندك في الشركات من غير الاسامي ومن غير اسامي الشركات ومن غير الرواتب. فالموضوع ده طبعا بيكون سهل جدا ويبسط عليك الموضوع اكتر، انك انت ممكن يكون عندك فايل زي ما قلنا يحتوي على 5000 موظف او 5000 شركه، وانت مش قادر انك تشوف من كتر التوهان اللي جوه ومش هتقدر تعمل سيرش. فاكيد الابسط انك انت تستخدم كوماند اوك عشان تبسط عليك الموضوع. طيب هنتنقل للكوماند الثاني اللي عندنا النهارده وهو السد، اختصار لكلمه ستريم اديتور. تعالوا نشوف كلير. تاني كوماند معانا وهو سد، وزي ما قلنا سد دي اختصار كلمه ستريم اديتور، وهي دي اللي بتخليك تتحكم في المحتوى اللي عندك في الفايل.
يعني ايه بتتحكم في المحتوى اللي عندك في الفايل؟ خلينا نشرح ده برضو على الفايل اللي اسمه جوبس، كات جوبس دوت تكست. دلوقتي انت في الشركه بتاعتك عندك موظف اسمه عمر، وجات موظفه جديده اسمها فرح، وانت عايز تمشي عمر وتجيب مكانه فرح ويشتغل في نفس التخصص في نفس المبنى ويقبض نفس الراتب. هل بقى انت لسه هتخش الفايل وتعدل على اسمه؟ لا، بس سيد ممكن تعدل لك على طول من اول مره. طب ازاي ده بيتم؟ عن طريق الكوماند ده، سيد سبستيتيوت، عايز ابدل، اس يعني سبستيتيوت، انا عايز ابدل حاجه مكان حاجه. طب عايز تبدل ايه؟ والله انا عايز ابدل فرح مكان عمر واخلي فرح هي اللي تشتغل مكان عمر، يعني عمر وابدل مكانه فرح جوبس دوت تكست. كده انت هتشيل عمر وتحط مكانه فرح من الفايل اللي اسمه جوبس دوت تكست وتدوس انتر. فعلا بدل لي عمر مكان فرح، حط لي فرح هي مكان عمر. واحد دلوقتي ممكن يقول لي طب ما انا ممكن افتح الفايل ده على طول وابدل مانيوال على طول من غير استخدام كوماند سيد. لا يا حبيبي، ما انت ممكن يكون عندك فايل فيه حوالي مثلا مليون موظف وانت عايز تبدل ناس معينه، هل هتخش بقى تدور على الناس دي علشان تبدل مكانهم؟ طب ما انت ممكن تبدل بطريقه سريعه جدا باستخدام كوماند سيد. واخد بال حضرتك من اللي انا بقوله؟ طيب كلير. طيب تالت كوماند معانا النهارده وهو تي ار. تي ار ده بيعمل ايه؟ انت ممكن تمسح كاركترز معينه او ممكن تعمل سبستيتيوشنز لكاركترز معينه زي ما هنشوف دلوقتي. طيب كات نيمز دوت تكست. تخيل معايا كده الفايل ده جواه اسامي زي ما انتم شايفين: باسل، يمنى، عمر، مهند، محمد، عريبي، مهاب، علي، ساره، عمرو، مصطفى، احمد. ايه الفايل ده؟ الاسامي دي حضرتك دلوقتي زي ما انت شايف مكتوبه جنب بعض وفي ما بينهم الكومه دي. فتخيل انت دلوقتي عايز انك انت تخليهم تحت بعض وتشيل الكومه دي. فطبعا انت لسه هتفتح الفايل وتعدل عليهم مانيوال، الموضوع هياخد شويه وقت. انما بقى الكوماند الثالث اللي عندنا النهارده اللي هو التي ار يقدر يعدل لك على الكاركترز اللي موجوده دي، يشيل لك الكولوم ويحطهم لك بشكل منسق تحت بعض من غير اي تعب ولا ارهاق ولا تضييع وقت. يعني هعملها لك من اول مره على طول ان شاء الله. هنعمل كات تاني names دوت تكست بايبنج. عايز تعمل ايه؟ عايز اعمل تي ار، ان انا عايز اشيل الكومه دي واعدل الاسامي دي كلها واخليها تحت بعض. واحد دلوقتي ممكن يجي يقول لي لا انا عادي ممكن اعملهم مانيوال ومش هياخدوا مني وقت. هقول لك لا، تخيل مثلا انت دلوقتي بتعمل بروت فورس على اي حاجه اللي هو التخمين، فالتخمين ما بينفعش ان هو يتعمل جنب بعض كده، الباسوردات كلها بتكون تحت بعض وهو بيقدر يخمن زي ما هنشوف ان شاء الله في الكورس الجاي اللي هو الايثيكال هاكينج. فخلينا نكمل. هنكتب تي ار كوتيشن كوما، اقفل الكوتيشن، كوتيشن باك سلاش ان، اقفل الكوتيشن تاني. ايه اللي انا كتبته ده؟ انا كده بقول لها يا تي ار بدلي لي الكوما دي، شيلي الكوما وحطي مكانها سبيس وخلي الاسامي كلها تحت بعض. جميل جميل، وادوس انتر. فعلا عملت لي اهو اللي انا طلبته منها. بس في مشكله دلوقتي، لو واخدين بالكم باسل بادئ من اول السطر عادي بشكل طبيعي، انما بقيه الاسامي مش بادئه من اول السطر. طب دي هنحلها ازاي؟ دي بقى هنحلها باستخدام كوماند سيد اللي لسه واخدينه من شويه. هكتب نفس الكوماند تاني، كات نيمز والتي ار عادي جدا، بس هزود عليهم السيد علشان اعمل سويتش للاسامي كلها واخليهم يبداوا من اول السطر. يبقى اعمل بايبنج سيد. عايز تعمل ايه؟ سويتش. جميل. عايز تعمل سويتش لايه بالظبط؟ عايز اعمل سويتش لكل الاسامي دي وانقلها وشفتها شمال سن عشان تبدا من اول السطر. طب ده معناه ايه؟ معناه سلاش سبيس اللي هو الفراغ ده امسحه لي خالص وشفته لي شمال تاني علشان يبدا من اول السطر، سلاش واقفل الكوتيشن وادوس انتر. فعلا عدل لي الاسامي كلها وخلاها لي تحت بعض. جميل جدا. اذا كده التي ار قدرت ان هي تعدل لك على الكاركتر وقدرت ان هي تظبط لك الاسامي كلها تحت بعض. التي ار طبعا مفيده جدا عشان بنحتاجها زي ما قلت لحضراتكم من شويه في البروت فورس وحاجات تانية كتير. حاجه برده كمان هنا، احنا لما عاوزنا ان احنا نشيل الكوما ونخليهم تحت بعض عملنا باك سلاش ان. طب لو كان حضرتك عايز تعمل تاب تبقى باك سلاش تي. وطبعا في استخدامات كتير جدا بس احنا بنحاول نبسط المعلومه على قد ما نقدر، والاستخدامات كلها تقدر تعرفها من جوجل او من كوماند مان تي ار وتتدرب عليهم كتير على التيرمينال عشان تحترف التيرمينال. هنتنقل للكوماند الثاني اللي علينا النهارده، كلير. طيب الكوماند الرابع اللي عندنا النهارده وهو كوماند اسمه سورت. سورت ده بيعمل ايه؟ بيرتب لك المحتوى بتاع الفايل. يعني ايه بيرتب لك المحتوى بتاع الفايل؟ يعني مثلا تخيل كده محتوى فيه باسل ومحمد واحمد وكده، بيرتبوا لك الفابت، يعني يبدا لك بالاي بي سي وكذلك بقى. يعني مثلا لو جيت قلت لك كات نيمز دوت تكست، زي ما انت شايف كده دلوقتي المحتوى اللي قدامي دلوقتي ايه؟ باسل مكتوبه كتير وبعد كده الاسامي دي كلها. انا هقول له دلوقتي رتبه لي سورت نيمز دوت تكست. فعلا رتبه لي، بدا لي باحمد وعلي وعمرو بعد كده باسل وبدا لي بقيه الحروف زي ما انتم شايفين كده A B C D E.
طيب دلوقتي في استخدام تاني لسورت، ان هو ممكن دلوقتي يحذف لك او يمسح لك الحاجات اللي متكرره. يعني انا زي ما انتم شايفين في كذا اسم الباسل، واخدين بالكم من اللي انا بقوله؟ فهو ممكن يمسح لك كل الحاجات دي كلها ويسيب لك اسم واحد بس من باسل. طيب ده بيفيدنا بايه؟ بيفيدنا في السي تي اف، ان احنا بنحتاج نرتب شويه حاجات ونتدرب على الترتيب والسيرش والبحث والحاجات دي كلها. فطبيعي طبعا الكوماندز كلها اللي بناخدها بتبقى مفيده. فهقول له سورت داش يو، يونيك يعني معناها يونيك، نيمز دوت تكست. زي ما انتم شايفين فعلا رتبهم لي، وبعد ما رتبهم لي شال لي كل البواسل اللي كانت موجوده، بقت باسل واحده بس. يعني لو التانية كده فوق بصوا كانت كذا باسل، مسحهم لي كلهم وساب لي باسل واحده بس. جميل جدا. يلا نتنقل للكوماند الاخير معانا، كلير. اخر كوماند معانا النهارده هو كوماند كات، بنستخدمه عشان نقص حاجه معينه في المحتوى بتاع الفايل. طب ازاي ده بيحصل؟ تعالى اوريكم. كات جوبز دوت تكست، انا عايز اقص حاجه معينه من الفايل ده. طب هقص ايه؟ على سبيل المثال مثلا عايز اقص 1000 دي ما تبقاش موجوده، يبقى موجود كل الحاجات دي ما عدا رقم 1000 ما يبقاش موجود خالص. بعمل ايه؟ هكتب كات جوبز دوت تكست بايبنج كات داش دي كوتيشن 1 داش اف 1. ايه الكوماند اللي انا كتبتها دي؟ دلوقتي كات جوبز دوت تكست احنا خلاص عارفينها متدربين عليها عشان الاوتبوت يظهر على الترمينال. طب ايه كات داش دي كوتيشن 1 داش اف 1؟ انا هكت، بس هكت من اول فين؟ داش دي هكت من اول واحد. هتقط من اول واحد وبقيه الحاجات كلها عايزه تكون موجوده. يبقى اكتب واحد. جميل. طب داش اف واحد، ليه داش اف واحد؟ هل واحد في واحد تاني قبليها؟ لا مفيش واحد تاني قبليها. يبقى خلاص يبقى نكتب ايه؟ واحد، وساعتها هتقط معانا بالمنظر اللي قدامكم ده. فعلا قدرنا نعمل قط وكله ظهر ما عدا الالف. جميل جدا. طب افرض حضرتك عايز تجيب اول سطر بس، يعني عايز بعد ما تقص تبين اول سطر بس ما يطلعلكش بقيه السطور، تعمل ايه؟ فاكرين الكوماند اللي اسمه هيد كان بيجيب اول 10 سطور بس، انا اقدر احدد له واقول له بين لي اول سطر بس. اذا ممكن نعمل كات جوبز بايبنج، نكتب نفس الكوماند اللي كتبناها فوق تاني بعد ما هنقص ونعمل، بعد كده نقول بايبنج تاني هيد داش ان اول سطر بس، بين لي اول سطر بس بعد ما تعمل الكات كمان. فعلا طلع لي اهو بس اول سطر، وفعلا عملنا قط لرقم 1000 اللي كان مكتوب هنا كده. طيب احنا كده الحمد لله خلصنا وقدرنا نخلص جميع الكوماندز اللي قلنا هناخدها كلها على مدار الكورس ده. ويا رب تكونوا استفدتوا معايا في الكورس، وان شاء الله اشوفكم في حلقة جديدة من كورس لينكس للبيجنرز باذن الله.